Hi guys، فيديو اليوم راح نكون ماي المصورة واني الإعلامية، فعلى مود تشوفون الأسئلة والناس اللي يردوها بروك هافن تصير، فتابعوا الفيديو الأخير. يلا let's go. طبعا أنا غيرت اللبس، هذا هو لبسي، وراح أجيب المايك وأسأل الناس اللي بمدينة بروك هافن ونشوف شنو المشاكل اللي يردوها تنحل. وطبعا مايا هسه تجي. okay، طبعا مايا جتي، وهسه نشوف مايا شنو لابسه. الصراحة ال style مايا يجنن. okay، طبعا قلت لها مرحبا، قالت نعم. okay، خلينا نشوف. قالت اهلا، جيت اشوف مشاكلكم في مدينة بروك هافن وان شاء الله نحلها. خلينا نشوف. okay، قالت ماشي، خلينا نشوف شنو المشاكل يلي عند لين وريم. خلينا نشوف. طبعا مايا مصورة مالتي ودا تصورني حاليا ودا تكتب المشاكل بالايباد على مود نوصلها للرئيس. تقول، اقول خلينا نشوف شنو تقول، المشاكل بمدينة بروك هافن. شوف والله مشاكلهم. طبعا مايا حاليا قاعدة تفتر وتكتب شنو المشاكل. يلا يلا احجوا. أقول ممكن إنه البنات الغير محترمات يعطوهم ban في ال map. okay حبيبتي، حاضر، ان شاء الله نوصلها وان شاء الله يكون كلامي صحيح. واللي بيقولوا كلام عيب. حبيبتي، شكرا لرأيك، وإن شاء الله نوصله للرئيس وإن شاء الله يكون هذا الشيء صحيح. وما أنت هم تسجلي. وكمان حاجة. شنو هي حبيبتي؟ ربي، هاي عندها هواي حكي. تمام، شكرا حبيبتي. okay، طبعا هسه راح نروح للناس الباقية ونسألهم شنو المشاكل اللي عندهم. يلا let's go. مايا تعال ويانا على مود نصور. ناخذ فاصل ونرجع لكم. طبعا رجعنا بعد الفاصل، وهذا هو مثل ما شفتوا style مايا، وهسه راح نروح نشوف الاشخاص البقية. أهلا حبيبتي، شنو مشكلتك ويا مدينة بروك هافن؟ صراحة هي مدينة حلوة، بس اكو مشكلة. شنو هي المشكلة؟ قوليلنا عمود نوصلها للرئيس والناس. المشكلة انه ماكو احد يشتغل، يعني مثلا يعني ما حد يشتغل بال market او الساحة، هي هاي المشكلة. صحيح حبيبتي، شكرا. okay، طبعا مثل ما شفنا اراء الناس والمشاكل اللي عندهم، ان شاء الله صحيح تنحل. وهسه حبايبي انتهى الفيديو، اذا عجبكم لا تنسون like، subscribe، وبس، bye. قولوا لنا انتم هم شنو مشاكلكم. عفو عفو حياتي، بس. bye.